الطموحات تتمثل في كوني أنا عندي وثائق تدين بعض الأشخاص في معتمدية جندوب الشمالية بجندوب اختلاس وتلاعب في أموال الإدارة. معناها مشيت للوالي وأعطيته الوثائق اللي عندي اللي في حوزتي. في الليل مع حكاية 7 هكا بتاع العشية تجيني المعنية بالأمر اللي هي زوجها وخوها، يطالبوني يسمعوا اللي انا سلمته معناها الاوراق وما نعرفش شكون اللي حكى لهم شنو طلبوا مني باش نعطيهم الوثائق اللي عندي. قلت لهم انا ما عنديش حتى شيء وسلمته للحاكم الولاية. تعرضت لاعتداء لفظي والكل. نهار الخميس مشيت للسيد وكيل الجمهورية، عملت عريضة. نهار السبت تزيد تلم معناها مجموعة من اقاربها وتهجموا عليا في الدار، انا وبنتي وامي وحدنا في الدار. سكروا على امي وبنتي الباب من داخل وانا برا معناها تعرضت للاذى. باش ضربوك؟ اول ما تضربت في رقبتي، ما نعرفش بآلة حادة، ما نعرفش شنو بالضبط اللي ضربوني بها. تويك مازلت الاقامة تاعي طول شوية لاني مضروبة في رقبتي، ساس ظهري، عمود الفقري، ساقي ما نحركهمش، عندي ضربه زاده في راسي.